Pour communiquer de français de la cinquième année primaire, l'unité didactique numéro 5, communication et acte de langage. La page 154 et la page 155. Donc, la leçon d'aujourd'hui intitulée Décrire un lieu, la plage. Donc, وصف واحد المكان الأمر كيتعلق اليوم بلا بلاج. Donc, déjà وصفنا واحد النهار البئر, le puits. Donc, décrire le comportement des usagers. Donc, غادي نوصفوا كذلك السلوكات ديال المستعملين ديال هذا البحر. Donc, le texte, l'opération plage propre a concerné toutes les plages du Maroc. Maintenant, nos plages sont de plus en plus propres. Donc, كانت واحد حملة يعني ديال الشواطئ النظيفة. دونك اللي قام بها المغرب في سنوات مضت. دونك دابا لي بلاج يعني تنقاو شويه. دونك غادي ننتقلوا مباشره لا كونسيني. دونك لا كونسيني ديال هاد هي اللي كتهمنا هنا. لا كونسيني التعليمه اون تي دون دو تكست دو ليماج d'écrit 10 phrases au moins sur la plage que tu préfères. donc هنا غادي نكتبوا 10 ديال الاسطر او اكثر انطلاقا من هاد ليماج وانطلاقا من هاد لو تكست اللي غادي نتحدثوا فيها. في البدايه اون فا ديكريغ واحد لا بلاج، غادي نختاروا واحد لا بلاج ومن بعد غادي نوصفوا السلوك ديال لي بينيور ولا المستعملين ديال لا بلاج اون جينيرال. دونك غادي نوصفوا لا بلاج ونوصفوا السلوكات ديال لي بينيور. دونك فوالا. دونك اون فا لير هاد لا بتيت هذا لي ليني اللي كتبنا هنايا. دونك جو بريفير لا بلاج دو مارتيل. c'est une belle plage avec une eau claire. دونك دابا كنوصفوا لا بلاج ديال مارتيل. il y a beaucoup de cafés, كاين بزاف ديال المقاهي, de restaurants et de marchands de souvenirs. دونك كاين بزاف ديال لي ريستورون هما يعني المطاعم ولي مارشون يعني اللي كيبيعوا الذكريات. La vue de la plage est magnifique. Donc النظرة على la plage رائعة. mais certains promeneurs, دابا هنا وصفنا la plage, certains promeneurs découvrent aujourd'hui le sable doré et jonché d'ordures. ولكن هذا في الأيام السابقة دونك لي برومونور الناس اللي كيجيو لا بلاج هما المستعملين، هما لي زيزاجي. يعني اكتشفوا بأن الرمال الذهبية مليئة بالقمامة، يعني بالأزبال ولي ديشي. سي دي ساك بلاستيك. دونك دي ساك اون بلاستيك يعني أكياس بلاستيكية سوداء نوار بلان دو ديشي باغ ايسي. يعني كتلقى أكياس بلاستيكية مرمية في الآخر. دي بواط دو كونسيرف يعني علب المصبرات. ابور تروشون يعني فاش كنتكلموا على العلب يعني ديال السردين وديال كوكا كولا والى اكسيتيرا. ابور ترونشون باغ لا. فوالا كي مناس لا سونتي دي بينيور. هادشي كيهدد الصحة ديال الناس اللي كيسبحوا السباحين. سي سون دوت لي كومبور. دابا نتكلموا على السلوكات. دونك وصفنا لا بلاج على مستوى الجزء الإيجابي فيها ومن بعد تكلمنا على الجزء السلبي. دابا غنوصفوا السلوكات عاوتاني، الجزء الإيجابي نتاع السلوكات ديال الناس اللي كيستعملوا لا بلاج والعكس، وعاوتاني الإيجابي. سي سون دوت لي كومبور إيريسبونسابل كي بيكنيك. يعني يعني لي كومبور هما اللي كيخيموا اللي كيزوروا لا بلاج، هما اللي ما كيتحملوش مسؤوليه فاش كيديروا لو بيكنيك. الاس اون بارطون لي ريست وكيخليو البقايا ولي زومبالاج. كيخليو ايضا يعني يعني لي زومبالاج ديال المأكولات ومبعثرة sur le sable. mais c'est aussi l'absence de grandes poubelles. ولكن كاين هناك غياب ديال القمامة الكبيرة لي بوبيل لرمي الأزبال pour jeter les ordures.
heureusement دابا الجانب الإيجابي heureusement il y a aussi des gens كاين الناس de bonne volonté عندهم واحد التطوع أشخاص متطوعين لحسن الحظ هاد الأشخاص كي سو موبيليز كيتحركوا دو طون زون طون مرة من وقت إلى آخر بوغ نيتوايي لي بلاج كينقيو لي بلاج il ramasse les ordures يافيش كيجمعوا القمامات يعني الأزبال في القمامات وكينظفوا الشواطئ اون بليس كيافيشيو دي بانكارت دو سونسيبيليزاسيون يعني كيافيشيو لافتات للتوعية. Voilà tout ce qui concerne la séance de communication. Pour les autres questions, بالنسبة لهاد لي كيسيون عندهم علاقة بلا كلاس دونك هادشي عنده علاقة تقريبا بلا كلاس. ليسونسيال هو هاد 10 ديال لي ليني اللي خص التلميذ يصايبهم انطلاقا من داكشي اللي تعلم خلال هاد الوحدة هادي. Voilà c'est la fin de cette séance pour communiquer 5e année primaire, communication et acte de langage.